هاي بركة الإمام الحسين عليه السلام، والتوزيعات مستمرة إن شاء الله. هاي كلها مطبوخة جهتين منا ومنا، خليكم ويانا.